عليكم المتبعات ديالي المتبعين، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان في امان الله، الحمد لله والشكر لله. غندير معكم شوية ديال الكبده ديال الدجاج مشرمله. بسم الله. غندير شوية ديال الملحة، ندير البصله، يا ربي ثبتنا على الشهادة. هانتوما بصله كبيرة عشرتها، القزبر معدنوس خلط، غنديرها نصو. ثم بودره هي اللي واجدة لي دابا. تحميره، فلفله حلوة، كل واحد شنو يقول لها. جوج معالق كمون، معلقه ديال الكمون صغيرة عامرة، حيت هو الكمون زوين كيتبغى معاه. الزيت رومية نص كاس. انا ما عنديش السودانية، كندير سميتو، كندير السودانية، ولكن غندير شوية البزار. كاين اللي ما كيديرش فيها البزار. ديري الملحة، الملحة حتى غندير الزيتون، غنديرها شوية صافي. غندير هادشي تشحر هادشي، وديك الساعة نرجع معكم بناتي. بعد ما تشحرات هي البصله، هي ونزلات البصله والثومه والربيع والعطريه صافي. انا غادي نرمي قلت لها انا رمي سميتها هنا الكبده ديال الدجاج، الكبده ديال الدجاج ها هي. طاجين شوفوا نفكركم لا نسيت. كنت غنخصها، هي خصها تكون في الطاجين الصراحة، ولكن الطاجين الصغير تهرس ليا. دابا عندي طاجين كبير ما نقدرش نديرو كبير بزاف، ما غاديش تبان. المهم درتو هنا وغادي نقدمو في طبسيل وصافي. انا هي خصها الطاجين. المهم عندي الحامض، هانتوما الحامض مرقداه. اجي سخري هنا الكاميرا، راه عامين هادي. سخري الكاميرا هنا، سخري طبسيل الكاميرا باش يشوفوا الناس. الحامض راه عامين هادي هو عندي، وعندي الزيتون الاحمر ملي غادي يطيب عاد نديرو. غتزيدي شي حاجة ديال الماما ولا لا؟ عندنا واحد شوية صغيمه فاش طيب، حتى ما نقويش شوية. تقريبا شحال؟ صافي نص كاس. ما كاملاش نص كاس صافي. باش طيب لك انت واحد البصله راه تقريبا هي تلقى داك الماء ديالها ونشفتها صافي. يلا بناتي، بعد ما طابت لي الكبده مشرمله ها هي. بسم الله. انا غادي نصبها معكم الكبده ديال الدجاج. هانتوما ناشفة، واقفة في زيتها، واقفة في زيتها. باش ندير نسيل صحتي. شي مشكل كتعيري اليهود؟ ماشي مشكل الزيتون والله اليهود راه هما باغا المعيوره، جايين في فلسطين مساكن، جايين دوك الناس قتلوهم. دعيو معاهم، دعيو معاهم، دعيو معاهم. الله يجعل ربي يكون معاهم ان شاء الله، يا ربي تكون معاهم، راه قلوبنا معاهم. الله ينصرهم، الله ينصرهم. انا غندير درت لهم الزيتون، ها هو الزيتون راه هو درتو على التزيين، وهذا الشيء اللي قسم الله. وشكرا، وديروا بارطاجيو، والخير راه في ديوركم. الله يكمل عليكم ويكمل علينا، والله يعاون. ديروا لنا عاود تعاونوا معنا، الله يكثر خيركم.